يسعد صباحكم مشاهدينا من جديد، وصباح الشيف خالد الصويتي. بعد شوي رح نكون معاك شيف خالد، ورح ننتقل مباشرة مع زميلنا معاوية الرياشي حتى نتابع صباح وطننا الجميل من الشونة الجنوبية. أصبح عليك الخير يا بلدنا، يا زينة البلدان يا بلدنا. هنا تغور الشمس بين أحضان الجبال لتعلن صبحا جديدا ملؤه التفاؤل والحب والرضا. يا بلدنا يسعد صباحك يا وطن. وهنا تتدفأ القلوب بشمس الوطن وتتعطر النفوس بعبير الخير. هنا الشونة الجنوبية. وطننا يا محلى شمس يا بلدنا، أصبح عليك الخير يا بلد. لواء الشونة الجنوبية يتبع إداريا لمحافظة البلقاء. جغرافيا يقع على شريط من الجهة الغربية نهر الأردن، ومن الجهة الشمالية لواء دير علة، ومن الجهة الشرقية قضاء عيرة ويرقة ولواء ناعور ولواء وادي السير، ومن الجهة الجنوبية منطقة الموجب وأطراف محافظة الكرك ومحافظة مادبة، ومن الجهة الشمالية لواء دير علة. يبلغ عدد سكان لواء الشونة الجنوبية 70,000 نسمة موزعين حسب مناطق البلدية. مساحته الجغرافية 299 كيلو متر مربع. أما منطقة الشونة الجنوبية الحالية الآن متواجدين فيها تبلغ مساحتها 7 كيلو متر مربع، وعدد سكانها 6,000 نسمة، وهي مركز اللواء، ويتواجد فيها 25 مؤسسة حكومية تقوم على خدمة المواطنين، ومن ضمنها بلدية الشونة الوسطى. في الشونة الجنوبية قصص للماضي ما زالت تترى إلى يومنا هذا. يسعد صباحكم مشاهدينا بالخير والمحبة والبركة. اليوم صباح الوطن الجميل بالأغوار الوسطى وتحديدا بالشونة الجنوبية، هالمنطقة الغنية بالعادات والتقاليد والتفاصيل وأيضا الزراعة المتنوعة. اسمحوا لي أني أرحب بهالوجوه الغانمة. أهلا وسهلا فيكم جميعا ويسعد صباحكم دائما وأبدا. بدي أبلش مع الأستاذ محمد حمدان. أستاذ محمد حمدان، وأنت يعني تربوي سابق وأيضا ضليع في التاريخ. عم أبو رعد الله يسعد صباحك دائما. بدنا يعني من خلالك نتعرف شوي على هالشونة وسبب التسمية بالبداية. أهلا بكم في مدينة الشونة الجنوبية. مدينة الشونة الجنوبية تعتبر مركز لواء الشونة الجنوبية الذي يضم عدة بلدات وقرى. بلدة الشونة القديمة، هذا بلدة الشونة الجنوبية لها سبب بالتسمية. نعم. وهي تسمية تاريخية تعني بالسريانية المخزن، وكانت القوافل التجارية التي تمر من تدمر والجزيرة العربية والمناطق مختلفة تخزن البضاعة في تل يسمى تل الشونة الجنوبية. من خلال متابعتي لتاريخ مدينة الشونة الجنوبية وجدت أنه حتى الإنسان الأول سكن في مدينة الشونة الجنوبية. نعم. ووجدت في بعض الكهوف اللي سكنها الإنسان القديم طبعا. ثم بصفتها مناطق متوسطة بين منطقة فلسطين وخاصة الأراضي المقدسة، ثم العراق وسوريا والشام، ثم من اليمن والجزيرة العربية، فتعتبر هذه المنطقة مهمة فسكنها الإنسان الأول. نعم. وقيل في فترة تاريخية أن الأغوار هذه سكنها ما يقارب حوالي 1.5 مليون نسمة. تعاقبت عليها سكان عديدين. هناك سكان أصليين فيها من قديما يدعون الأخوان الغوارنة، وكان يسكنون فيها ببيوت من القصيب واللبن والطين. ثم جاء
بعد أشاعر من قبيلة العدوان سكنوها في حوالي 1600 وكانوا يقطنون بيوت الشعر حتى عام 1950. ثم تحولوا من بيوت الشعر إلى بيوت اللبن من طين اللي تبنى من خامات البيئة. ثم تحولوا بالستينات تقريبا والسبعينات إلى بناء البيوت من الإسمنت. وهناك بعض المناطق الأثرية مثل قصر ماجد العدوان اللي بني حوالي 1905. هناك قصر المصلى الملكي الذي بني بالأربعينات لسمو الراحل مؤسس المملكة الأردنية الهاشمية الملك عبد الله الحسين الأول ابن الشريف حسين. وهناك قصور عديدة وأماكن عديدة. نعم. عم أبو رعد، يعني مهم نعرف أهالي هالمنطقة بالشون الجنوبية بماذا يعملون؟ معظم أهالي لواء الشون الجنوبية أو الشون الجنوبية بالذات يعملون في قطاع الزراعة. نعم. مدينة الشون الجنوبية بما أنها تعتبر الأم للواء الشون الجنوبية، معظم دوائر الحكومية في الشون الجنوبية. نعم. هي المستشفى، مديرية الشرطة، مديرية الشرطة، يعني كل الأقسام. ففيها كمان وظائف أو هناك موظفين في تلك الدوائر الحكومية الرسمية. طيب عم أبو رعد، تسمح لي أروح للأستاذ علي عبد السلام؟ تفضل. أشكرك سيدي. أبو ترك، الله يسعد صباحك. صباح الورد أستاذي. يعني احنا سعيدين اليوم ان موجودين، واحنا مبسوطين بوجودكم وبوجود التلفزيون الأردني الوجوه الطيبة كامل. الله يبارك. الله يحييك والله. سيدي هالشونة شو اللي بيميزها؟ الشونة عشيرة وعائلة واحدة متماسكة، وصلتهم مع بعض الحمد لله كويسة، وكل جميع الموجودين باللواء. احنا عاداتنا وتقاليدنا بالمجتمع الأردني متشابكة، لكن كل منطقة لها ميزة ولا لا؟ هي كل العادات والعشائر كلها نفس الشيء، بس احنا في شيء يختلف، شيء بسيط يعني من العشائر. نعم، خلينا نحكي عن هالميز الجميل. احنا مثلا عندنا الأعراس تستمر عادات الناس، السهرات، ومن ثم جيب العروس، ومن ثم يصير إجراء غداء للحضور كامل، وبعد ما تخلص مراسم الغداء أتذكر العادات يعني أن يحطوا نياشين رؤوس الذبايح ويقوموا يطخوا عليهم نياشين، وصابية خيل بعديها. صابية خيل يعني سباق خيل. سباق خيل. والحمد لله كل عشائرنا بالأردن كلها نفس العادات أغلبها. أبو تركي، أيضا الشون الجنوبية قريبة من البحر الميت، فيعني هي على الطريق الواصل للبحر الميت. نعم. طمنا عن الحركة السياحية في المنطقة. منطقة البحر الميت تعتبر من لواء الشون الجنوبية. نعم. وهي حاليا من أجمل مناطق المملكة، وموسم الشتاء أغلب السياح على منطقة الشونة. وفي شغلة ثانية، الشونة تعد حلقة وصل بينها وبين الضفة الغربية، إخواننا بالضفة، عن طريق جسر الملك حسين. نعم. واقرب المناطق الى ريحه والشونه نفس الشيء. وكمان انتم بجوز مناطق بايام الشتاء بجوز تلاقوش مكان لحال تقعدوا فيه. المزارع، الفنادق، المناطق السياحيه الاثريه كلها كامل ما لك محل رجل. يعني ما يعادل ينزل على منطقه لواء الشون الجنوبيه بفصل الشتاء فوق ال 200,000 سائح. يا سيدي الحمد لله، الله يديم المحب. الحمد لله. الله يديم المحب. هذا خلال يوم الجمعه بس. نهاية الأسبوع. نهاية الأسبوع. أبو تركي، بدي أقول لك شكرا، وأيضا أبو رعد بدي أقول لك شكرا لهالوجوه الغانمة اللي اليوم. شرفتوا يا ميت، أهلا الله وسهلا يحييك. بيكم. تشرفنا فيه كل يوم سيدي، ومن خلالكم يعني بكم تسمحوا لنا نتجول شوي بهالشون الجنوبية ونفرجي كل مشاهدينا على جماليات هالشونة وتفاصيلها الخلابة. خليكم معنا ويسعد صباحكم. يسعد صباحك يا أردننا ويدوم عزك يا وطننا. النساء في الشونة الجنوبية مبدعات مبادرات، ولهن باع طويل في خدمة المجتمع. هذا المركز يعد مركز رئيسي على مستوى محافظة البلقاء، وهو من 52 مركز اللي على مستوى المملكة، والذي يتبع للصندوق الأردني الهاشمي للتنمية البشرية. وطبعا من أهداف المركز أو الصندوق الأردني الهاشمي هو دعم الفئات اللي أقل حظا مثل الأطفال وكبار السن والسيدات. وطبعا نخص كمان بالذكر الشباب أكثر شيء كمان، لأنهم هم أكثر الفئة الموجودة في لواء الشون الجنوبية واللي هم بنركز عليهم. ولواء الشون الجنوبية هو يعد من المناطق اللي أقل حظا أو مناطق جيوب الفقر. طبعا المركز يقوم بمجموعة من المشاريع والبرامج والأنشطة على مستوى لواء الشون الجنوبية ولواء دير علا. من أهم هذه المشاريع اللي بتختص بالسيدات، احنا عندنا مشروع مثل ما بتشوفوه قدامكم، هذول احد المشاريع اللي بتقوم فيها السيدات، والمشاريع الرياديه اللي قاموا فيها عن طريق منظمه ميدا وهي روابط وادي الاردن.
وفي عندنا كمان مبادرة يلا على الشونة بلشنا فيها من شهرين، ما راح نتممها من هون لآخر 12 لأنه بدها وقت كبير صراحة. وهي بتختص كمان بالجانب الاقتصادي للسيدات والجانب السياحي كمان للسيدات وللشباب. طبعا مثل ما بتشوفوا اليوم على الطاولات الموجودة عندنا اللي هي مشروع السيدات من لواء الشؤون الجنوبية، وهي حسب المواسم كمان. في عندك مثلا المخللات كونه وقت الزيتون حاليا، والمكبوس أو المكدوس ومجموعة من المخللات واللي هي موسم الزراعة. وفي عندك كمان مجموعة من التوابل برضو استغلالها في مواسم الربيع خلينا نحكي، واستغلالها أيام الشتاء لبيعها عن طريق السيدات. وهنا الزراعة مروية بماءين، ماء السماء وعرق الفلاحين. مشاهدينا، الأستاذ موسى العدوان أبو عقاب هو مزارع من منطقة الأغوار الوسطى ومن الشونة تحديدا. أستاذ موسى الله يعطيك العافية. الله يعافيك. أهلا وسهلا فيكم. سنتحدث اليوم عن الزراعة في هالمنطقة سيدي. حياكم الله، أهلا وسهلا وصباح الخير وصباح الخير للوطن الجميل. نعم. نحييكم بلواء الشؤون الجنوبية. تعرف أنه لواء الشؤون الجنوبية عبارة عن مجتمع ريفي. نعم. يمتاز أو معظم غالبية سكانه يعتمدوا على الزراعة بشكل عام. نعم. الزراعات مختلفة عندنا، في زراعات مكشوفة وفي زراعات محمية. الزراعات المحمية اللي منها هي البيوت البلاستيكية. في الزراعات المكشوفة الخضروات بأنواعها، يعني الباذنجان، كل الخضروات موجودة طبيعي بشكل طبيعي. في عندنا الحمضيات كمان، زراعة الحمضيات، في عندك المندلينة، في عندك الكلمنتينة، في عندك البردقان، في عندك البوملي، في عندك الكيميكوات، البردقان أو ليمون كمان. أبو عقاب كمان أهلنا في الشونة كمان اختصوا بزراعة جديدة وهي زراعة التمور. نعم نعم. اتجهت الناس بعد الأحداث اللي صارت اللي حايطة بالأردن، اتجهت لزراعة التمور، وبشكل رئيسي صارت زراعة التمور، وزراعة ناجحة جدا يعني. في أنواع تمور معينة طبعا تزرع في أنواع من التمور اللي تزرع اللي هي المجهول. نعم. أهم الأنواع المجهول والبرحي، في منها كمان البرحي، بس المجهول أكثر من زراعته. أعتقد المجهول بيئته مناسبة في الأغوار. بيئة مناسبة جدا، يعني بيئة مناسبة جدا بعد ما يقولوا في منطقة كاليفورنيا بأمريكا، يعني منطقة الأغوار هي المناسبة جدا لزراعة المجهول. أبو عقاب أنا بدي أقول لك شكرا ويسعد صباحك سيدي. سيدي يسعد صباحك وشكرا لكم. ودائما للوطن صباحات جميلة تستمد النور من عيون الأردنيين. يسعد صباحكم ويسعد صباح الأردن، أرض الكرامة وموئل الكرم.